بزاف، خدات لي الفلوس وقالت لي سير بحالك. ما ترخي تاخذ، ما يعرفوهاش. وي لا يعرفوا الطايز. انت مالك صحاب لك انت هو نزق فينا. لا كيوصل حتى بشويه، حتى هكا كيوصل شوية ضريبة واصل. راه vraiment كيبقى يبان لك في شي لقطات بحال العفريت. وفي يوم وانا رايح جوال غادي بحال هكا. دابا هاد الكارديولوجيين والكارديولوجيات وكي دايرين، لاباس عليكم؟ نتمنى تكون احوالكم على خير ان شاء الله. عمو شكيب وراء الكاميرا شنو يكون؟ غيكونوا مبرونزين دابا، مشمشين مزيان، شابعين البحر. تشبعتوا بحر بصح؟ حنا راه والو، حنا راه ما درنا والو هاد العام. لا والو الصراحة هاد العام بيتوتيين. شحال من مرة مشينا للبحر؟ ما مشينا، انا ما تمشيش للبحر، مشينا لحدا البحر، mais مشينا لطريفه هادي شي مشينا شي 3 المرات. من شهر لا شكيب لا مرة مشينا مرة فين جبتي 3 2 دزناها من حدا البحر. حتى هذوك حسبتهم تبحيره. لا مشينا مرة وانا عرفتي ديك المرة اللي مشيت فيها رجعت بالسخانه. علاش؟ قال لي شكيب وانت يا جالسة تحت من هذا، قال لي جالسة كتسلقي، حيت ما عنديش انا الصراحة مع البحر، انا كنفضل الطبيعة. المهم نتوما كي دايرين، كي غاديين مع العطلة، الناس اللي معاها الوليدات في الدار شحال من شيبة خرجت شحال من شيبة خرجت لكم، اين لون mauve gris شي حاجة جديدة. المهم الله يعاونكم والله يعاوننا حتى حنايا. الناس اللي كتسول فينا هما ولادي غير كنبدا نسجل كنحطهم كيلعبوا ولا كيديروا les exercices، حيت كنحاول نخدم معاهم حتى في الصيف. بلا ما نقول لكم كون نجي زعما نوريكم شنو كيوقع وراء الكواليس غيبان لكم كل ساعة جي واحد كيجري من هنا. فالمهم اليوم باش ما نطول لكمش المقدمة، اليوم كاين اعترافات. من جيت نسيليكسيوني من عند من لقيتها الاغلبية من عند الرجال. هاد الاعترافات ما عرفتش فين نسميهم، ماشي كيد ماشي سم، ما عرفت هما كيبغاو يسميوها بحال داك اللي وتفارقت معايا شو كيدار بها الوقت، بحال داك ال partie ديال وفي يوم وانا رايح جوال غادي بحال هكا. دابا هاد الاعترافات كلهم ديالو في يوم وانا رايح جوال، كلهم الاغلبية بحال هكا. فاليوم غيكون عندنا اعترافات. بغيت نشكركم بعدا واحد الحاجة، على اخر فيديو حطيناها كان واحد التفاعل صراحة ما توقعتوش. شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم اللي كديروا، هذاك هو المازوت ديالي انا في هذه القناة هذه. وطبعا حتى التعاليق اللي كتخليو ليا وكتقول لي ساره كي دايرة وكتقولوا لي شنو عجبكم وشنو باغين، ضروري انكم تخليو ليا في التعاليق اي حاجة بغيتوها. بغيتو تخليو اعترافاتكم في التعاليق ما كاين حتى شي مشكل. sinon غنخلي لكم في صندوق الوصف الايميل ديالي و les réseaux sociaux اللي طبعا تما كنسولكم وكنبارطاجي معكم مرة نهاري تما كي داير. فما تنساوش like تعليق وندوزو الاعترافات. اسيادي الاعتراف الاول اش غنقول لكم، مؤخرا نتوما وانا ولينا كنشوفوا ولاو قنوات كيطلعوا فيها الناس كيعاودوا بالصوت ديالهم اعترافات. ما عرفت صراحة كي كيديروا، كيبان بحال streaming ولكن بالتليفون، كيعيط في التليفون وكيعاود voilà. فهذا واحد السيد كيعاود ليا قال لك انا خاطب واحد السيدة، وهذيك السيدة فيما كنتلاقاها في قهوة ولا كنكون كنهضر معاها في التليفون كتبقى تعاود ليا اليوم سمعت واحد القصة ديال واحد السيدة اش كتعاود، واحد الفلان اش وقع ليه واشنو. وهادشي مزيان، انا كيعجبوني الصراحة، غير انا كنبغي شوية ديال بحال دابا الواحد غيطلع غيعاود شي حاجة اللي très sensible كتجيني صعيبة الواحد يطلع بصوته، حيت كاين اللي سبحان الله صوته مميز، يعني وسط مليون واحد غتعرف الصوت ديالو، يتعرف. فقال لك هي بكثرة ما تتعاود ليا هاد القصص هادو بحال دقت فيا البرا، بحال دابا انا دقيت فيكم البرا ديال كنتفرج في هاد ال plan وكنسمع لهاد ال plan، فهو نفس الشيء. قال لك وليت انا بحالها كندخل وكنقول لها بارطاجي معايا سمعت انا، بارطاجي معايا انا نسمع. قال لك تدخلت فيا ديك الشوكة، وليت انا مشيت كنسمع لناس اخرين كيعاودوا قصص اخرين، يعني وليت انا بيهم باش كنجيب الوقت ديالي. وانا تا انا صراحة منهم، تا انا كنتفرج في des lives مسجلين ديال الناس وهذا كنعصر بهم تا انا، ولا كنكون كنجمع الخيط الابيض هذا سميتو. voilà انا كيعجبني نسمع المشاكل الصراحة، ما عرفتش علاش، mais المهم انت مشكلة، انا عارفك انت مشكلة. انا سبحان الله شي مرات كنلقى فرحتي في الاكتئاب. مشكلة انت. المهم قال لك هو ولا مدمن على واحد السيدة كيعيطوا لها وكيعاودوا ليها القصص. قال لك واحد النهار انا live كنسمع انا في هذيك السيدة، قال لك حتى كنسمع صوت خطيبتي. قال لك انا حتى واحد ما غيقول لي شحال خايبة هذاك ماشي صوت خطيبتي. قال لك انا دماغي ديك الساعة قال لي سجل هذيك خطيبتي، عرفت هذيك خطيبتي، ما يقول لي حتى شي واحد. قال لك انا ما بغيت لا نعيط لها لا حتى شي حاجة، حيت vraiment بغيت نسمع. انا كنت درت la même chose، حيت ما يمكنش دابا ها انتم دابا بكثرت ما كتسمعوا انتم صوتي، يعني كنظن واقيلا وليتو تتعرفوا صوتي، يعني الا سمعتوني غتعرفوني. وشحال من وحده كتقول لي ساره راه سمعتك غير بصوتك ودرت ولقيتك انت، يعني شحال من واحد كيعرفني دابا غير بصوتي. المهم قال لك حتى هو نفس الشيء، عرفها من صوتها. قال لك هبطت l'écran وركت على هذيك ديال. screen record باش يبقى كيسجل التليفون. كيسجل هذاك ال live، حيت قال لك انا متاكد هي، قال لك انا كنضل نهضر معاه ما يمكنش. المهم قال لك داكشي اللي كنسمعو فوق الخيال، كتعاود على واحد الماضي ديال شي وحده اللي ما عندهاش داك العمر. قال لك داكشي اللي كانت كتعاود راه الهربه. قال لك انا ماشي شي واحد اللي باسل واللي كنت كنعرف البنات ولا لا، قال لك انا من ديما النوع اللي عز عليا القرايه، تعرفت على شي وحدات ولكن عاوتاني ماشي كنت باسل. نتوما راه فهمتوني شنو عنيت، ماشي زعما شي واحد اللي كان باسل. قال لك داكشي اللي كتعاود ديال البساله فوق اللهيه، لدرجة انها وصلت لواحد ال partie وتقول ليها وانا دابا راه معرفة على واحد السيد اللي هو اللي كيسمع، اللي واقيلا هو. قال لك والصراحة هو معقول ودرويش، ولكن انا ما قديتش نعاود ليه وانا ما قديتش نقول ليه مشكلة. وانا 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 قال لك انا ديك الساعة عرفتي شنو، بحال كبيتي عليا شي سطال ديال الماء، لان داك الشيء قالت لك اللي كتعاود ماشي يتسامح عليه، صعيب باش تغمض عليه عينك. يعني دارت شي حاجات اللي الهربه صافير وما عرفت شنو الروينه، قالت لك الهربه داك الشيء اللي دارت، وكتعاود انا يلا قطعت وعفى عليا الله من هذاك الشيء وقطعت هذاك الشيء. يعني السيدة vraiment كانت عندها passé composé، عندها passé، ولكن سير قال لك انا حتى دابا حنا راه غنتزوجوا. يعني قال لك انا ماشي ما جاتهاش فرصة فين تعاود ليا، ولا انا ماشي النوع اللي تقدر تهضر معايا وتعاود ليا، انا براسي معاود ليها المشاكل ديالنا د العائلة د والديه، قال لك معاود ليها شي حاجات ديال الصغور. يعني قال لك انا خاوي عليها، حتى واحد ما معصوم من الغلط، حتى واحد ما معصوم من الغلط. قال لك ولكن هي داكشي اللي كتعاود خطير بزاف وكتهضر عليا. قال لك في هذاك ال live بحال انا بهلا الله، فهمتي، بحال شي واحد باع، يعني انا ما كاينش في هذا العالم، يعني ما كاينش في هذا العالم. قال لك فانا من سكرينيت داك الشيء صيفطتو ليها وهي بدات كتعيط في التليفون، ما كنجاوبهاش، كتكتب ليا. قلت ليها واش نتيا؟ قالت له لا غير عطيني فرصة نشرح ليك، راه كنت باغا نهضر معاك، راه كنت باغا ما عرفت شنو. يعني هي اكدت له انها هي مولات الصوت. قال لك انا طبعا شنو درت، سكرينيت هذاك conversation ديالي معاها، وتبارك الله درت واحد ال groupe. قال لك حيت انا في الخطبة ديالها وديالي زعما تعرفت على خوها واحد اخر، على اختها، يعني مشى بعيد، يعني هو كيعرف العائلة وخاطبها ياك صافي كيبريباريو للزواج. قال لك فدرت واحد ال groupe جمعتهم هما كاملين في ذاك ال groupe. قال لك لدرجة اللي يدخل ما فاهمش كيدير علامة استفهام، يعني اش واقع في هذا ال groupe، شكون هذا ال groupe هذا. قال لك وبارطاجيت معاهم داك الشيء كامل، داك ال live كامل، وبارطاجيت معاهم السكرينات كاملين، وقلت لهم ها انتم باش تعرفوا انا علاش غنتفارق معاها. هاد الفعلة هادي ما نديرهاش بلاصتو، ما عرفت من ورا 5 سنين raison de plus، يعني خصني نهضر معاها، خصني نهضر معاها ضروري، خصني نهضر la communication سترها ما عرفت، ما يمكنش عاوتاني تمشي تاكسبوزيها بهذه الطريقة هذه، تشوها مع خوها خوها ودخلت ال famille، لا عربزه بزاف كاع، واخا تكون دارت اللي دارت. حيت في هاد اللايفات هادو كيقول لك مثلا ما تقولش سميتك، ما تقولش انت منين، حاول تعطي مناطق اخرى، ما تقولش الحومه، ما تقولش هذا. ماشي مرات راه الواحد كيبان من صوته، فهمتوا، vraiment الواحد شي مرات كيبان. المهم تعطيونا نتوما رايكم في هاد القصة هادي او هاد الاعتراف هذا. انا بان لي عربزه في القضية هادي، ما عرفت دابا هو انا بلاصتو نسرها نقول لها شوف الناس تلاقينا خوت، هادشي ما عجبنيش، حقه ما يعجبوش، تلاقينا خوت تفارقوا خوت، ربما ما يقدر نقول لك هذا هو الحل. البنادم عاوتاني ملي تيتعصب ما تعرفوش. انا الصراحة موافقة شاكيب في هذا الراي هذا، كان من الاحسن يقول لها شوفي فهمتي دابا علاش انا ما بقيتش بغيت نبقى معاك، السلام عليكم وسير بحالك، وهي غتاخذ الدرس، الدرس كل واحد في الطريق. المهم طبعا نتوما في التعاليق كنقول لكم ديما خليوا لي الراي ديالكم، كنقراوهم كاملين، خليوا لي الراي ديالكم وعطوني رايكم في هذا الاعتراف هذا. كتبوا لي مثلا الاعتراف الاول رايناها شنو كان خصو يدير، وقولوا لي حتى شنو رايكم في دوك les lives اللي مثلا الناس اللي كيطلعوا كيشكيو فيهم، شنو رايكم فيها، واش مزيانه اولا كتفضلوا مثلا بحال اللي كيطرى ليا انا كيكتبوا ليا وكتبقى كلشي زعما مستور، حيت راه كيبقاو قصص الناس الواحد كيتعلم منهم، فهمتي، ماشي شي حاجة خايبة. انا بالعكس انا كيعجبني مادام كلشي في اطار الاحترام، يعني الواحد كيعاود بالاداب. sinon نتوما عطوني رايكم، شنو رايكم في هادشي. وندوزو الاعتراف الثاني. الاعتراف الثاني هذا ديال واحد السيد تفارق مع مرته، فغيقول لكم في الاول كيفاش تفارق معاه. mais قال لي انا عندي مع هاد المراة هادي 3 ديال الوليدات وتفارقنا. قال لك تفارقنا صافي ما بقيناش مفاهمين. قال لك وحسيت جات واحد الوقيته بحال طلعت لها في الراس وهي طلعت ليا في الراس. عرفت راه الزواج راه ماشي ساهل، راه كيجي واحد الوقيته راه vraiment كيبقى يبان لك في شي لقطات بحال العفريت، كتبقى تشوف فيه كتبقى تقول يا لطيف، هو كيشوف فيك كيقول لك يا لطيف ونهار مزيان و3 ايام لا وشهر زوين وعام لا، فهمتوا؟ فهذا هو الزواج. الا كان الواحد vraiment ما يعني ما معمرش وقته، ما عندوش نفس les principes، ما كيتحاورش، ما كيتقبلش الواحد كيف ما هو، الا بدا يشخر، الا بدا يمضغ بالصوت. المهم انا كنشخر خطره خطره ممكن. ايوا مهم، هو قال لك انا حسيت براسي طلعت لها في الراس، قال لك لدرجة وليت ملي كنهضر معاه كتقول له علاش كتغوت، علاش كتغوت. قال لك وانا من النوع اللي كنهضر صوتي مجهد بحالك انت، لدرجة انا شاكي شي مرات كنقول له انت ما طاح لك السمع. المهم قال لك انا ديما كنهضر بالغوات، واش ما غاداش نديروا هذا الشيء هذا ولا بعد هذا طالعين les ديما كيهضر. قال لك انا من ديما كنهضر بالغوات، قال لك لدرجات اللي معايا كلهم بحال كيبعدوا ولا كيديروا ديك، انا عارف راسي كنهضر بالغوات. دابا هادشي راه كيطرى ليا حتى انا، كنهضر بالجهد، كنحس براسي بحال كنوصل ال message ملي كنهضر بالجهد. لا كيوصل حتى بشوية بحال هكا، حتى هكا كيوصل شوية ضريبة واصل. واصل شي صافي. فهو كيوقف قدامها وكيهضر معاها وكتقول له وانا هنا علاش كتغوت صافي. ولكن من بعد ثلاثة ديال الدراري وعدت تشكي منها، زعما انا عارفاها من الاول، هي قالت لك حتى لورا ثلاثة الدراري وبدات كتشكي، اوف واش انت غير كتغوت وها كتغوت وصوتك كيزعجني وصوتك طلع لي في الراس وتفوا على صوت ويخ على صوت. قال لك ولا صوتي ما كتقبلوش، يعني تخيلوا واحد عايش مع وحده صوته الا دار غا نعم صوتك الحمد لله صوتك بسم الله صوتك لهاد الدرجة. قال لك صوتي ما بقاتش كتسرطو، عدفاتو. فقال لك دابا شنو ال plan؟ قال لك تفارقنا، وتفارقنا قال لك سلميا لان بدينا كنكبروا تفارقنا. وانا كان الشرط ديالي في الفراق انها الاولاد تخليهم لي وتجي وقتاش ما بغات، غير الاولاد انا بغيتهم يبقاو صافي. هادوك كانوا بحال وناسي، وانا كنشوف راسي ماشي انا اللي خليتها، هي اللي خلاتني. فكنشوف الاولاد ديالي قال لك وانا كنسكن قراب من مالين الدار وداكشي، فالمهم ماشي مشكل، ولادنا اصلا بداو كيكبروا ماشي les couches وداكشي. فقال لك دازت واحد المدة قليله وهي تزوجت قليله، دازت واحد المدة قليله قال لك لدرجة انا بديت كنضحك، تزوجت ما صبراتش. واش صوتي اللي خلاها السبابة زعما تفارق معايا او لا؟ الله يصلح، الله اعلم، الله اعلم، الله اعلم، هذاك الله اعلم. المهم قال لك تفارقنا تزوجات. قال لك دابا ولات كتجي والدراري ولاو كيمشيو لعندها، دابا عندها دار عندها. قال لك وانا ما عنديش مشكل، انا كنت باغي غير راحة البال، بديت كنكبر وليت باغي غير راحة البال. قال لك ولكن طرات واحد الطريفة طرات واحد اللعيبة. قال لك دابا قال لك من ورا من داز عام ولادي ولاو كيجيو كيقولوا لي راه ماما ما غنشوفوهاش. علاش؟ راه حيت في السبيطار مع راجلها. ماما ما غنشوفوهاش، لا راه مشات مع راجلها للسبيطار. فهاد راجلها مرض، غير انا ما شغليش، ما عندي ما ندير لا بها لا به، ما كنسولش من شنو. المهم قال لك جات واحد المدة ولدي الكبير قال لي ما بقيتش كنبغي نمشي عند الوالدة، ما فياش اللي يمشي لعندها. ولا حتى الصغير كيقول لك ما بغيتش نمشي لعندها. علاش مالكم؟ علاش ما تشوفوش تشوفوا امكم؟ حيت انا حتى لدابا قال لك ماشي زعما هي كملات تزوجت حقها هذاك، انا براسي تجيني فرصة غنتزوج حقي. المهم قال لك من سولتهم علاش، قال لك تما فين مت بالضحك. شنو؟ راجلها جاتو infection في ودنيه ولا ما كيسمعش مزيان. قال لك فمهم ولات كتغوت ولات هي كتغوت، ولات هي اللي كتغوت. قال لك كانت ديما كتقول لي هبط صوتك، عرفتي الكارما. قال لك ولات هي اللي كتغوت. عرفتي من عاوده لي واش شحال ما تبضحك. يلا سبحان الله. قال لك ولات دابا هي كتهضر بالغوات. قال له بابا راه كتهضر غير بالغوات. قال له النهار كله كتغوت باش هو يسمعها، الراجل ما كيسمعش. voilà قال لك باش هو يسمعها ولات كتغوت، ولكن حتى هو ما كاينش ولات كتغوت، لان صافي ولفت على الصوت عالي، ولفت على الصوت عالي. ايوا ها انت يا بنتي، يلا يلا. ودابا هو فرحان، يلا يتشفى فيها، يقول يلا شد يلا. ها انت دابا وليتي كتغوتي، حتى واحد ما بقى باغي، ولادك ما بقاوش باغيين يبقاو معاك. والله العظيم. قال له لا بابا ولات ماما كتغوت. طلق على هاد السبه هادي والله. وكيبقى حق دير ما كاين لا حق لا على هاد السبه هادي وراه 10 لا دابا قال لك وا ما عرفت اش كيبغوا انت غتدخلنا. راه شوفوا راه والله ما كاين اللي كيفهم شنو كيدور بين الراجل والمراة. راه ملي كيتفارقوا راه ما تيق ليه هذا لا الاخر، راه ما راه مستحيل تفهم شنو طاري بيناتهم. غنقول لكم اللي كاين. كنضحك. دوزو الاعتراف، دوزو الاعتراف الثالث. دوزي اختي دوز. هذا لي المواضيع ديال دوزو الاعتراف الثالث. هذا سيدي واحد الدري كيعاود قال لك انا كنت واحد الوقيته كنقرا في الكلية ديال الحقوق. OK قال لك كنت كنقرا في كليه الحقوق. قال لك ديك الوقيته اني يلاه بغيت نهرس هذاك الحاجز ديال انني كنبان بحال nerd، بحال داك اللي كيبان. معقد، كنقولوا حنا معقد. قال لك وليت كنبدل شوية ال style ديالي ديال اللباس، وليت كنخرج مع الدراري، كنسهر معاهم شويه، كيسكسك شوية جويله، كيضرب تحسينه بال dégradé. طايزن، كيدير طايزن. اي المهم بغى يهرس. ما يعرفوهاش. ويه لا يعرفوا الطايزن. انت مالك صحاب لك انت هو نزق فينا. فهمت؟ طايزن قديمه، الطايزن سميطه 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 سميطه. هذا راه كيهضر معايا شي مرات انا بحال انا جايبني من ورا شي شجرة جالسة فيها بحال وهما ما يعرفوش. لا كلشي عارف الطايزن. انا هني قولوا والله عارفين الطايزن. كتب لي تحت انا عارفه الطايزن. شاكيب. المهم قال لك بدا كيدير الطايزن ياك، وبدا كيتلاقى الدراري. قال لك واحد الليلة انا مريح معاهم والدراري كاينين دوك اصدقاء السوء، عرفتوا اللي كيبقاو يجروك، اش ضربها صاحبي مالك شنو تخسر. قال لك ديك الليلة حنا مريحين كلشي كيكمي، كلشي جاب دكارو كيكمي. قال لك وانا ضارب جويله ضارب الكويره. قال لك ما يمكنش انا ما نكميش. قال لك فانا قلت لهم انا جاي خرجت على برا غير باش نشوف واش كاينه شي بلاصة نقدر نشري منها انا كار. قال لك خرجت الدنيا كلشي مسدود. قال لك كنا في واحد الباب كلشي مسدود على برا. قال لك كندور كنلقى واحد البنات واقفات وحده فيهم كتكمي. انا كنعاود لكم. فمشى لعندها ويقول لها اختي شي كارو عافاك الا بغيتي كاع نعطيك الفلوس وناخذو من عندك. قالت له اها ماشي مشكل ارا. قالت لك مدت يديها عطيتها الفلوس وهي تخشيها في جيبها وهي تقول له سير في حالك دابا ما تبقاش تثق بزاف. قال لك انا بقيت كنشوف وكنقول كاينين ال garde corps ات غيشوفوني كنضارب مع بنت ما غيخليونيش نرجع. قال لك سرطتها وجاتني ديك الشمته ديال كيفاش ضحكت عليا، فهمتي، حيت قالت لهم تبقاش تثق بزاف. هذه نصيحة زوينة. عرفتي تبقاش تثق بزاف. خدات لي الفلوس وقالت لي سير في حالك ما ترخي تاخذ. قال لك ودريه. المهم رجع في حالاته، مشى عند الدراري رجع في حالاته. قال لك وداز هذاك العام والعام اللي من وراه وساليت القراية وليت انا مدير تقني في واحد القسم. وقال لك وكنا كن recruter يو. صافي ممكن تفهم شنو طاري، فهمتوا شنو طاري. قال لك فانا غير كنخرج لبرا عند هذاك اللي غيدخل الناس اللي غادا يدوزو entretien. فاش كون كيبان ليا برا هذيك خدات الخدمة. bien sûr لا، bien sûr لا. علاش؟ ما خصهاش تثق بزاف. فدخلت وشافته وعرفاته، ما عرفتوش عرفاته ولا لا، ولكن هو مشى عند هذاك وقال له هذيك لا. قال لك حيت ما عندهاش الاخلاق باش تخدم في القسم ديالنا. شفراته صافي. قال لك ما عندهاش الاخلاق. وشوفوا سبحان الله كيفاش كدور الوقت، كدور البزيم كيدور، واحد النهار غيجيك اللوجه بوك. وندوزو الاعتراف الرابع. هذا الاعتراف هذا ما انا جاني بحال شوية فيه الكيد. انا كان خصني وقال نديرو في كيد الرجال صح. في شوية الكيد لان تجمعوا فيه الرجال وداروا واحد المصيبة. داروا واحد المصيبة. المهم قال لك هذا واحد، حنا كنا خدامين في واحد البيرو، بينا كل واحد في البيرو ديالو. قال لك وكان المدير ديالنا عنده واحد السكرتير. قال لك واحد السكرتير اش غنقول لكم، واحد المسمومه. قال لك رقيقه، مع احترامي الرقيقة هو كيعاود، حنا راه انا ما كرهش نوري رقيقه. المهم قال لك رقيقه وسم سم سم. قال لكم ربي الضفار طوال. قال لك المهم كلها سم، كلها سم. قال لك الطريقة ديالها كيفاش كتصرف كيفاش كتعامل كله سم. قال لك وفين ما كنمشيو لعندها كنطلبوا لها شي حاجة، مثلا هاد الورقة راه بغيناها، ولا قولي للمدير راه بغينا هاد ال plan هذا. قال لك كتقول له واخا النهار كامل وهي غا طق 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 طق، وما كدير حتى حاجة وما كتطبع حتى حاجة وما كتقضي حتى غرض، وكيفاش مخليها المدير الله اعلم. قال لك راه vraiment السم الهاري. المهم قال لك درنا ليها واحد ال mission من بعد ما اكتشفنا ان هي النوع اللي ملي كتعصب كتاكل، كتجيها l'anxiété وكتاكل. واحد النهار مشات عندها واحد السيدة من البيرو عندنا، غاتا كتخرج السيدة من المكتب ديالها وهي تابعاها كتبكي، وبدات كتقول لنا انا ما فهمتكمش كيفاش نتوما ما تتحملونيش وانا ما درت لكم حتى شي حاجة. المهم قال لك دارت لينا crise، دارت لينا scène تمايا، وبقينا كنقولوا لها لا راك عزيزه علينا. المهم غير باش نبردوها باش تمشي بحالاتها. قال لك لان vraiment ما كيحملها حتى واحد. مشات في الاخر، ولكن قال لك واحد الوقيته دخلت الكوزينة، والكوزينه احنا كنا جايبين الدونات، عرفتي داك الدونات، داك الشفنج ديال الميريكان، الطاير الشفنج الميريكان اللي فيه الشكلاط هذاك. قال كنا جايبينه حيت مرة شي واحد فينا كيجيب شي حاجة. فقال لك هي دخلت وكلت النص ديالها غير بالغدايد، وحنا بقينا كنقولوا هي كتحيال علينا بالفصاله ديالها، عزيز عليها الحلاوة ماشي مشكل. ولينا كل نهار كنجيبوا ليها هذاك الشفنج اللي فيه الشكلاط. ولات عندهم مهمة تسمين السكرتيره المسمومه، ولات عندهم mission ديال التسمين. قال لك وحنا ما توقعناش انها لهاد الدرجة مضروبة على السكر. عرفتوا النوع اللي كيكون عاتقك غير الخدمة من انك تاكل بزاف، وخصوصا الحلاوة، الناس اللي مضروبين على الحلاوة. فقال لك ولينا كل نهار كل واحد فينا كيجيب شي بلاطو، كل مرة فيه. كوكيز، كيكه، المهم داك الشيء اللي كله قال لك اللي غيغرقك بالشكلاط. قال لك وداك الشيء اللي طرا، ولات قال لك شي شهر ونص كتضرب كل نهار في داك الشيء، وهي على بالها حنايا راه ولات عزيزه علينا وكنتقاسموا معاها، وحنا راه كنقولوا لها في الصحة كولي، واخدينه من جيبنا غا كولي. قال لك بدات تضرب وبدات تزاد في الوزن، ومن شافت راسها تزادت في الوزن عام زادت، ولات معقده، ولات باغا تفرقع، ولات معصبه، ولات ما كتبغيش تقول لنا حتى السلام. المهم داروا داك ال mission ديال التسمين ديال السكرتيره، سمنوها. سمنوها. قال لك واخا الصراحة ما كانش خصنا نديروها، ولكن قال لك راه vraiment كانت مسمومه. تتشك من المدير، قال لك لان كان المدير من الخوا كيجي يغوت علينا باش هو عرفنا مثلا انا طلعت فوق الكرسي كنضحك مع كل شيء، باش عرف ما عندنا لا كاميرات لا والو. هي فهمت برقاقه اللي طرا، تاخذ جوج ورقات كتقول له راه جا فلان وسرق جوج ورقات، يعني هي شكامه. هذاك الشيء علاش كنخليها المدير معاها، فهمتي؟ كاينين دوك الناس فهما سمنوها وخرجوا عليها، عقدوها. قال لك عما زادت ولات ظريفة من غلاطت. المهم غلاطات ظريفين علاش مزيان شاكيب شنو كتقلب عليه؟ لا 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 ها وزيدي شنو صافي. دابا غتبدا عندي حتى انا مهمة تسمين شاكيب. غنبدا عندك دابا الحرب في الدار. دابا انا غندير لك التسمين. فين غنمشيو حنا بعد؟ انا اللي كيهربوا ليا هو ملي كتقول لي شي وحده ساره كي درتي غلاضيتي، مشكلة هذه، مشكلة. ما عندكم ما ديروا بالغلط، راه خايب. واش عمر شي طبيب قال لك راه خصك باش تولي صحتك مزيان خصك تغلاض؟ بالعكس كيقول لك هبط le poids، هبط، حيد السكر، كل مزيان، ما تاكلش بالليل، تمشى، دير sport. قال لك من هنا عام، هذه متوقفه، هذه وقيلا شي سيمانه باش خرجت. من هنا عام قال لك في تايوان لقاو واحد البرة صادقت عليها واحد المنظمة ديال الميريكان ديال الصحة، لقاو واحد ال vaccin، واحد ماشي vaccin، واحد ال shoot، واحد ال shot، واحد البرة. كيديروها دابا، داروها تجربه في 50 patients، 50 كتحيد الشحمه، كتحرق الشحمه من الداخل، كتحرقها. تايوان انا شو غتقلبي في غنسافر ان شاء الله لتايوان. غوغل تايوان البرا اللي كتضعف. واو، من هنا غتخرج من عام. اياه والله العظيم نقول لك نسينو عام. هانتوما الدراري اللي باغيين بلا ما ديروا الريجيم. لا لا ما عندكم، شوفوا تهلاو في راسكم، تهلاو في صحتكم. البنات اللي كيسولوني على الغلط تيقوني ما عندكم ما ديروا به، كله كيجيب بالامراض، كيجيب الكوليسترول، كيجيب الروينه كلها، ما عندكم ما ديروا به. وكتولي تطلعي جوج درجات كتبغي تطحري، ما عندكم ما ديروا به. المهم ما علينا، كانوا هادو اعترافات ديال اليوم، نتمنى نكونوا ونستكم بهم شي شوية. كالعادة ما تنساوش ديروا لي واحد like الا كنتو باقيين ما درتوهاش، خليوا لي واحد التعليق، وخليوا لي رايكم في هاد الاعترافات، وعطيونا رايكم، وتهلاو في راسكم بزاف بزاف. احبكم في الله، والله سبحانه وتعالى الوحيد اللي عالم بفرحتي وانا كنقرا تعاليقكم، وكنحس بانني بحال شي اختكم مونساكم، فكنشكركم بزاف بزاف. المهم قولوا لي نتوما شنو تبغيو في الحلقة الجاية، ونهار الحد غتكون واحد المفاجاة مهمة. وتهلاو في راسكم، bye bye. نقول لهم bye bye. لا انت، لا انا، بجوج، واحد، جوج، bye bye. جوج، ثلاثة.